هلا والله يا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم يا شباب الشرح نار عن فصل ال server، وبعتذر من الكل لانه انا هذا الشرح ما راح اعمله بصوتي، لانه النت بعتذر كتير ضعيف، وخليت صاحبي يعمل لي الشرح بصوته. تحياتي لمستر بركات، وخليكم مع الشرح، ربي يسعدكم. لا تنسى تعملنا like وتنزل تعلق تعليق وتحط اشتراك وتفعل زر الجرس لحتى يصلك كتير جديد. ربي يسعدكم، تحياتي للكل. هلا والله الشباب، طبعا هذا الفيديو بقناة احمد. طبعا انا مستر بركات، اللي ما يعرفني هذا الشرح من عندي، بس هو بقناته انه هو ما يقدر ينزل والانترنت يمه واقف يعني، فحبيت انه انشر لكم هذا الشرح يعني بقناته. تمام، هذا الشرح فصل ال server بدون root او root اي شيء ولا banned ولا شيء. دخلت ال server ما حد نزل وياي لان هذا ال server بوتات. تمام، وبس خليكم ويا المقطع. راح هنا لازم تركيز كلش، يعني كلش تركز وياي. طبعا اول شيء راح تحتاجون تطبيق فصل ال server زائد تطبيق معرفة اي بيات ببجي. تمام، هذا الشرح root بدون root، مهم كلش تشوف الفيديو كل زين تركز بيه. تمام، اول شغله راح تسويها تدخل على برنامج فصل ال server. تمام، اعلمك عليه شلون تستعمله. هنا حيطلع لك تريد upgrade لو تريد later، دوس later. تمام، هنا تدوسون على هاي الكلمة UDP. تمام، تدوسون عليها ضغطه واحدة حيتحول عندك للصفحه الثانية، تخرج. هسه وين تروح؟ تدخل على ببجي موبايل. حضل وياكم ثانية بثانيه. تمام، طبعا انا حسابي الرسمي نسخه كوريه، وانا اعتذر من عندكم والله، هذا الحساب الاساسي قسم بالله، بس انا ما اقدر اسجل بحساب الاساسي لان حسابي الاساسي كوريه. تمام حبايبي، فاتمنى تعذروني وهاي السالفة. وهذا ال hack امن مليار بالمية. طبعا ضعوفنا يعني نفوس ضعيفة دا يبيعون هذا ال hack وهو مجاني، يعني والله حرام، يعني ما دافتهم شنو هاي الناس. ال hack مجاني بس هم يبيعوا، شنو غايتهم ما دافتهم الصراحة. المهم ننتظر شوي لحد ما يحمل عندنا، حيدخلنا طبيعي كلش للعبة. بعد ما ندخل game، وهسه نشوف يعني وياكم باقي الشرح. تمام، ننتظر. okay، خلينا ننتظر عندنا. طبعا شباب اتمنى من الكل ينزل يخلي like ويشترك بالقناة ويفعل الجرس. يعني هذا الفيديو نريد نضرب به. تمام، يعني نضرب الترندات على هاشتاجات. تمام حبايب، لان والله هذا الشرح يعني اول شخص عربي انشر هذا ال hack. تمام، هسه وين؟ هسه ندخل game. هسه انا راح اسويها مثلا دو، مثلا حدخل game. تمام، شو عندنا ضعيف فنغش على هاي السالفة. ندخل game، اي game عادي، ادخل ويا اصدقائك، تلعب سولو، اي شيء. ننتظر يدخلك للوبي. تمام، ندوس عليه ضغطه واحدة، تنزل الاخير تدوس active، تدوس confirm. تمام، هنا تدوس skip، هاي العلامة اللي فوق ال skip شوفوها، تدوسون عليها وتدوسون skip، حيقول لكم welcome. وهاي okay شباب. طبعا ندخل game نطلع. تمام، ونروح على هذا البرنامج. تمام، نسوي له الصلاحيات. خلينا نعيد وياكم دقيقة. ندخل عليه ضغطه واحدة، ممكن ما راح تطلع الصلاحيات، المهم تطلع الصلاحيات. ندوس على هاي الكلمة اللي بالنص الزائد، وندوس على الزائد الفوق. تمام، نكتب هنا ببجي. تمام، مسافة M بس، يعني مسافة مو هنا طلعت لنا ببجي موبايل، تدوسون عليها وتطلعون، تدوسون تشغيل، تدوس not now. تمام، تنتظر يحمل عندك، تنتظر لحد ما يكمل التحميل. هسه تطلع ترجع تدخل للببجي، تنتظر يحمل السوالف الطيبة هاي اللي عنده هو. هسه ننتظر وياك. هنا عندنا حمل. تمام، هسه طلع لنا هذا العدد، هذا الرقم ايش قد. هسه بس خلينا ندخل البرنامج فصل ال server. هنا هذا العدد ايش قد. ندخل هسه وياكم على البرنامج. ندخل هنا، هذا بال10,000. وين؟ لا مو هذا، ابو ال10,000. تدوس copy IP. تمام، هاي اول شغله. ترجع تنسخ ال IP. تمام، تنسخه لصق redeem، توخر الصح هنا، تكتب العدد ايش قدر، العدد اللي ورا النقطتين اللي هو 10,267. طبعا انت غير ارقام يطلع لك هنا 1500 طبيعي. send. هنا حيقول لك جار الرسائل ما اعرف شنو، ترجع للعبة هسه طبيعي. طبعا هاي انت تستعجل بهاي السالفه، هسه انا ما استعجلت، هسه فصل عندنا ال server احنا، تمام؟ طبيعي هاي السالفه، بس هسه انا ما استعجلت. يعني لو مستعجل كان فصل كل الطياره، بس هسه فصلت، يعني هي هيك حتفصل. هسه وياكم حننتظر، هسه قدامكم ننزل، ما راح ينزلنا، يا بنزل ما ينزلنا. شوفوا، يعني لا ينزلك من هنا نهاية الطيارة. شوف هسه دانزل، عمود احد يقول لي كذب وما اعرف شنو، دانزل ما ينزلك، بنهاية الطيارة تنزل ويا الحبايب، تنزل وياهم وتكتل بيهم، شو تسوي سوي. طبعا هذا الفصل تقدر نهاية ال game، تقدر النص ال game. هسه ما ينزلني، مو صحيح؟ نرجع، هسه مو ما ينزلني قدامكم، ندوس stop، تمام؟ بس تدوس stop ترجع حينزلك طبيعي. شوفوا هسه دقيقة بما يحمل عندنا وحينزلك طبيعي. هاي يمكن الا انزل، والله ما اعرف بهاي السالفة. هسه ننتظر وياكم. هنا ال ping ارتفع 968. طبعا هو لازم الناس يشوفون نزلني. شوفوا حتى الطيارة نزلت وياي. شوفوا هسه راحت، ليش؟ لان سويت stop. هسه طبيعي عندي انزل ولوت واخذ سلاح، بس ال ping حيظل مرتفع لحد يعني 5 دقائق، دقيقتين، لان باعوا رجع ال ping 300، رجع طبيعي شوي شوي تدريجيا يرجع. وهسه انزل حفتح مظلة قدامكم، فتح مظلة وراح الفصل، تمام حبايب؟ وبس لهنا وصلنا نهاية الشرح. والله اتمنى من عندكم تخلون like واشتراك. اول YouTuber عربي او شخص تعتبرون اعتبروني انزل هيك شرح. والله يا شباب جاي اتعب قسم بالله، يعني هذا الشرح تخيلوا يعني دا يبيعونه والله العظيم. وشوف لي اليوتيوب كله، اذا جبت لي رابط ناشر هذا الشرح قبلي والله الا امسح قناتي، تمام حبايب؟ وبس وصلنا نهاية الشرح، لا تنسون ال like والاشتراك. اخوكم مستر بركات، مع السلامه.